السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نبداو لو كور تاع لي فونكسيون لوغاريتم. نبداو على بركه الله. دونك لا بروميير بارتي غادي نشوفوه في هاد الكور هي غروند 1. غادي نشوفو لا ديفينيسيون تاع لا فونكسيون الين. مزيان. دونك كيفاش ديفينينا ولا كيفاش فكرنا اننا نديفينو هاد لا فونكسيون ايه. حاولوا تتبعوا معايا فهادشي. دونك قلنا كيف ما كتعرفوا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس 1 سور اكس كي دايره هادي راها مديفيني على ار ايطوال. حنا هنا هاد لا فونكسيون غادي نهتموا غير على ار ايطوال بلس. دونك راها مديفينيه او كونتينيو. علاش كونتينيو؟ لانها فونكسيون راسيونيل. دونك قلنا هاد لا فونكسيون هادي مالها اي كونتينيو سور نقدر نسمي هاد الانترفال اي اللي هو الانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. مزيان، عندي الحق ندير اوننا لان هاد لا فونكسيون راها بصح كونتينيو هاد الانترفال. درنا واحد لا بروبريتي في لي فونكسيون بريميتيف. اش كتقول لنا لا بروبريتي؟ الا عندنا شي فونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال دونك راه غادي تكون ادمي او موان اون بريميتيف على داك الانترفال. ملي كنقول او موان زعما اون انفينيتي. الوغ اشنو؟ الوغ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس 1 سور اكس مالها ادمي دي بريميتيف sur l'intervalle i. مزيان، ادمي بزاف تاع لي بريميتيف. هذيك اللي كتانولا في 1 هذيك اللي كتانولا في 1 سميناها لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك شوفوا معايا في لا ديفينيسيون قالوا لنا لا بريميتيف دو لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس 1 سور اكس سور لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. هذيك لا بريميتيف اللي كتانولا في لو 1 سميناها لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان ورمزنا ليها ب ال ان لوغاريتم نيبيريان. فهمتوا دابا اشنا هي الالين؟ هي واحد البريميتيف من اخر غتكون وحده من هادو اللي مديفيني على لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. اش من وحده بالضبط؟ هذيك اللي كتانولا في واحد. مزيان، وهذيك لا بريميتيف سميناها لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك اول معطى قلنا الين دو 1 ايكال 0. مزيان، يلا حاولوا تبعوا معايا دابا شنو عندنا دابا؟ اشنو هي الالين؟ الين مالها هي لا بريميتيف دو شنو؟ دو لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس 1 سور اكس سور شنو؟ سور لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. دونك اول حاجه ممكن نستنتجوها من هادشي كامل هي ان لا فونكسيون الين راها مديفيني على هاد الانترفال هذا، ما مديفينياش في الزيرو لان الزيرو خارجه، مديفينيا على ار ايطوال بلس. هاد الانترفال راه هو ار ايطوال بلس. مزيان، اشنو هي لا ديفينيسيون تاع هادشي اللي كتبت؟ الالين هي لا بريميتيف تاع هادشي. اشنو هي لا ديفينيسيون تاع البريميتيف؟ الوغ كاع عندنا جوج تاع الحوايج. هاد لا فونكسيون الين مالها غادي تكون ديريفابل على هاد الانترفال هذا، هي راها مديفيني على هاد الانترفال. دونك بويسكو هنا درت الالين هي لا بريميتيف تاع هادي على هاد الانترفال، دونك الالين راها مديفينيه سولمون على هاد الانترفال. واشنو اخر؟ ودابري لا ديفينيسيون تاع دابا شنو كندير هنا؟ هي لا ديفينيسيون تاع هادشي اللي كتبت هنا. دونك الالين غادي تكون ديريفابل على هاد الانترفال. هذا هو اول شرط تاع لا ديفينيسيون تاع البريميتيف، اي ديريفابل سور لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. مزيان، وشنو هو لا كونديسيون الثانيه تاع لا ديفينيسيون؟ هو بوغ توت اكس ابارتيان لهذاك لانترفال لا ديريفي تاع لا فونكسيون الين اشنا هي 1 سور اكس. علاش؟ لان الالين هي بريميتيف تاع 1 سور اكس.
مزيان. دونك الا رديتو معايا في الرومارك هادشي اللي قلت هنا. دونك هنا بويسكو الين هي البريميتيف تاع هاد لا فونكسيون على هاد لانترفال، دونك الالين غتكون مديفينيا سولمون على هاد لانترفال هذا. وعندنا الالين دو 1 ايكال 0، هذه هي ها هي هنا. وشنو اخر؟ ولا فونكسيون الين راها ديريفابل. علاش غتكون ديريفابل؟ لان هي لا ديفينيسيون تاع هادشي، بويسكو الين هي لا بريميتيف تاع هاد لا فونكسيون، دونك غادي تكون ديريفابل على هاد لانترفال، وغادي تكون لا ديريفي تاعها كتساوي 1 سور اكس. مزيان. ندوز دابا على لابليكاسيون هادي. بارمي الحوايج اللي مهمين هنا هو انه باش تكتب الالين، باش تكون عندي الحق نكتب هذه الكتابه هذه، اشنو هو الشرط على هذا العجب اللي درت ليه الالين اللي ابليكيت عليه لا فونكسيون الين؟ خص داك الشيء. دونك هذه الكتابه هذه غتكون عندها معنى فوقاش سي الا كان داك الشيء اللي وسط الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. نتمنى هادشي يكون مفهوم. بحال الراسين كاري، الراسين كاري فين مديفينيا على ار بلس. معنى اخر ملي كندير الراسين تاع شي حاجه خص داك الشيء ديك الحاجه اللي درت ليها الراسين خصها تكون بوزيتيف. نفس الشيء بالنسبه للالين ماشي خص يكون بوزيتيف، لا خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. ندوز دابا لابليكاسيون الاولانيه. دونك اشنو قالوا لنا بعدا في لابليكاسيون؟ قالوا لنا ديتيرميني لو دومين دو ديفينيسيون دو شاكون دي فونكسيون سويفونت. نبداو بلا فونكسيون الاولانيه. دونك on a if du x اشنا هي كتساوي الين دو x بلس الين تاع x موان 1. بغينا نديتيرمينو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون f. on a alors دونك الدومين دو f شحال كيساوي لي زيكس ابارتيان ل ار. حنا ديما علاش؟ لان دي فونكسيون نيميريك، دونك لي زيكس ابارتيان ل ار تيلكو. وعاد دابا نشوفو هنايا دونك غتزيدو على داكشي اللي درنا شحال هادي. ملي يكون عندي الكوسيون خص الدينوميناتور يكون ديفيرون دو زيرو. ملي يكون الراسين خص داكشي اللي وسطو يكون بوزيتيف. هادو هما الحوايج اللي كنعرفو. دابا غنزيدو على الالين، غنزيدو عليهم الالين داكشي اللي وسط الالين بين قوسين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك باش تكون ديرو اف مره خص يكون اشنو اللي كاين هنا وسط الالين؟ كاينه اكس، دونك خص تكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، ماشي بوزيتيف عاكم ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. وشنو عندي عاوتاني واحد الالين اخرى هنايا، دونك خص تكون عاوتاني اكس موان 1 خصها هي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك هما لي زيكس من ار تيلكو خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. هنا ديما نبدا نقلب على لا كونديسيون اللي كيفيريفي اكس، دونك ديال موان زائد جي ولا اجوتي هنا 1 بلس 1 ولا اجوتي هنا 1، دونك تعطيني اكس سوبيريور ستريكتومون من 1. دونك خص يكون اكس سوبيريور ستريكتومون 0 وخص يكون سوبيريور ستريكتومون 1. هاد الشرط هذا راه فيه هذا، دونك غادي نحتفظ غير بهذا. معنى اخر ما بانش لك رجعنايا انا الا كان اكس سوبيريور ستريكتومون من 1 راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. بقى لنا غير نكتبوا هذه. نقدر تخليها بحال هكا ولا تقدر تكتبها على شكل نبسطو نكتبوها على شكل انترفال من اخر من 1 خارجه حتى بلس لانفين. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. دونك دي دو اف ايكال اسمحوا لي عفاكم. ندوزو دابا لا فونكسيون جي. قلنا جي دو اكس شناهي؟ هي الالين
تاع x au carré moins x. Donc le domaine de la fonction g شنو كيساوي؟ شنو غنجمعو فيه؟ غنجمعو فيه les éléments réels tels que عندي هنا الالين خص داكشي اللي وسط الالين اللي هي في هذه الحاله x كاري موان x خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان الا رديتو معايا البال هذه راها ان ايكواسيون دو دوغري 2. دوك خصني ندير طابلو دو سين. مزيان باش ندير طابلو دو سين خصني بعدا لي راسين تاع ليكواسيون هادشي ايكال 0. دونك اون x au carré moins x égale à 0 si seulement si هادي ما نحتاجش ندير الدلتا غادي غير نفاكتوريزي ب x. دونك غتبقى لنا x moins 1 égale à 0. Donc si seulement si x égale à 0 ou x égale à x moins 1 égale à 0 بمعنى اخر x égale à 1. دونك انا لقيت لي راسين. دونك شنو بقى لي نمشي ندير طابلو دو سين. ندوز دابا لطابلو دو سين. علاش هنا غندير ار كامله؟ لانني كنقلب بعدا خصهم يكونوا غير البعدا عاد نشوف في الشرط. دونك غنمشي نشوف الشرط وسط لي زيليمون غيال. مزيان دونك خصك لنا اكس كاري موان اكس خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اكس كاري موان اكس غتكون ايكال 0 سي سولمون سي اكس ايكال 0 ولا اكس ايكال 1. دونك هادشي غيكون ايكال 0 ملي يكون اكس ايكال 0 ولا ملي يكون اكس ايكال 1. مزيان دابا بقى لنا نديرو لو سين تاع هاد البولينوم دو دوغري 2. هادي بولينوم دو دوغري 2 كنديرو هنا ايور تاع لي غاسين كنديرو لو سين دو ا. شنو هو ا في هاد الحاله؟ لا هو الكوفيسيون تاع اكس كار اللي هو 1. دونك هنا لو سين تاع هو وهنا مول ولا لو سين تاع موان 1 اللي هي موان. دونك شنو هي دي دو جي؟ هي ملي يكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف ماشي بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك فين عندك هنا بلوس من الموال لانفيني تاع 0 انيون من 1 حتى البلوس لانفيني. موال لانفيني وبلوس لانفيني ديما خارجين. بقى لنا دابا هاد الزيرو والان. شنو قالوا لنا هنا في الزيرو في الان؟ راه هادشي كيكون ايكال 0. حنا ما بغيناش ملي يكون او ايكال 0 لا بغينا يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خصني هادشي يكونوا خارجين. دونك هذا هو الدومين دو لا فونكسيون جي. ناخذ ورقه جديده ونمشي لا فونكسيون اش. عطانا لا فونكسيون اش مديفينيها بهاد لا فورميلا هادي. هي الين تاع شنو؟ تاع اكس موان 4 على x plus 1. Donc, le domaine de la fonction h, شنو هما les x هو l'ensemble تاع les x à partir de r tel que. donc هنا يردوا البال راه عندي الكوسيون وشنو اخر وعندي الالين. دونك اول حاجه خص المقام يكون كيخالف صفر. من اخر خص يكون x plus 1 ديفيرون دو 0. مزيان اي حيت ما عنديش الحق ندوي على ديك اكس مون 4 على اكس بلس 1 تيكون اكس بلس 1 ديفيرون دو 0. وهذا الشيء كامل راه كاين وسط الالين. دونك خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اي خص تكون اكس مون 4 على اكس بلس 1. خص هاد الكونتيتي هادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان دونك هنايا باش نعرف فوقاش غيكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف. الا رديتو البال هادي راه مزيانه كتكتب على شكل كوسيون على شكل خارجي. دونك اش بقى لي غير نعرف لو سين تاع هادي ولو سين تاع هادي. الا عرفت لو سين تاع هادي ولا عرفت لو سين تاع هادي غادي نعرف لو سين تاع الكوسيون كامل. دونك غنمشي ندير طابلو سين تاع اكس موان 4 وغندير طابلو سين تاع اكس بلس 1 وفي الاخر ندير واحد لاكاز نجمع فيها لا كوسيون كامل. اي اون
دوك غندير هنا الطابلو سين تاع اكس لا كاز تاع اكس موان 4 غندير تاع اكس بلس 1 وغندير هذا هنا كلشي اكس موان 4 على اكس بلس 1. مزيان. دونك فين كتانولا اكس موان 4 اكس موان 4 غتكون ايكالا 0 فوقاش سي اكس ايكالا 4. مزيان عقلوا على واحد الراسي اللي هو 4 هذيك غتكون ايكالا 0 سي اكس ايكالا موان 1. دونك هذيك موان 1 خصني نرتبهم من الصغير للكبير. غندير موان 1 هنا وغندير الكات هنا. دونك هذه كتانولا في الكات ها هي وهذه كتانولا في موان 1 ها هي كتانولا في موان 1. اش بقى لي دابا؟ واخا بقى لي دابا ندير هادشي. ردوا معايا البال عفاكم. الا كان الدينوميناتور ايكالا 0 دونك ملي يكون هادشي ايكالا 0 شحال غيكون كيساوي هادشي؟ ما عرفناه لا كيساوي 0 لا غيكون بوزيتيف لا غيكون نيجاتيف ما عندوش قيمه نون ديفيني. مزيان. وملي يكون النوميناتور ملي يكون البسط كيساوي 0 شحال غيكون كيساوي هادشي كامل؟ دونك ملي يكون البسط كيساوي 0 شحال غيكون كيساوي هاد الخارج كامل؟ غيكون كيساوي 0. مزيان. هادي بينوم كنديرو هنا الفوق لو سين تاع ا وهنا موال لو سين تاع ا. شنو هي ا في الحاله؟ هي 1 دونك لو سين تاع 1 هو بلس وهنا لو سين تاع موان 1 ولا لو سين تاع موال لو سين دو 1 اللي هي موان. كنظن ما عندكمش مشكل في هادشي. دونك هنا ستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون نيجاتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف. وستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك هاد الشرط هذا تاع يكون اكس بلس ا ديفيرون دو زيرو راه ميم ديفينيشن راه دخلناه هنا. دونك شنو؟ دونك دي دومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون ا شحال كيساوي؟ هي ملي يكون هادشي ديفيرون دو زيرو احنا اصلا حيدناه وخص يكون هادشي هاد الكوسيون كامل خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. من اخر نقلب فين كاينه البلوس من الموال لانفيني تاع الموان 1 خارجه اها انيون من الكات خارجه تاع البلوس لانفيني. علاش هنا درت الموان 1 خارجه؟ لان خص يكون هادشي ديفيرون دو زيرو. باش يكون هادشي ديفيرون دو زيرو خص يكون اكس ديفيرون دو موان 1. دونك موان 1 غنحيدها. وهنا علاش حيدت الكات؟ لان ما عنديش هنا ايكال زيرو عندي ستريكت. دونك خصني 4 نخرجها. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشي لا كاتريام فونكسيون. دونك اون لا فونكسيون في هذه الحاله سميتها بسي. اون بسي دو اكس شحال كتساوي؟ كتساوي الين تاع اكس كاري موا 8 اكس بلس 7. مزيان. دونك ولا الور الدومين دي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بسي شنو هو لونسومبل تاع لي زيكس ابارتي ال ار. هنا المشكل اللي كاين عندي الالين داكشي اللي وصل الالين داكشي اللي ابليكيت عليه لا فونكسيون الين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خص يكون اكس كاري موا 8 اكس بلس 7. هاد الكونتيتي كامله خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك شنو عندي عاوتاني هنا؟ عندي بولينوم دو دوغري 2 خصني نمشي نشوف فوق ستريكتومون بوزيتيف. اوتوماتيكمون خصني نمشي ندير الطابلو سين تاع هاد الكونتيتي كامله تاع هاد البولينوم دو دوغري 2. مزيان. دونك هنا باش ندير الطابلو سين خصني لي راسين. دونك اون اكس كاري موا 8 اكس بلس 7 ايكال 0 سي سورمون سي. دونك هنايا باش نشوف فوقاش هادي راها ايكواسيون. دونك بارمي لي ميثود اللي كاينين الا ما لقيت حتى حل شنو غندير؟ غنمشي ندير لو ديسكريمينون دلتا. مزيان. ولكن هنا شنو غندير؟ غادي ندير هنايا غادي نحاول غير نفاكتوريزي. دونك واش بان لكم شي راسين؟ واش بان لكم شي اكس الا عوضنا بلا الا زدت شي غيال عوضتو بلاصه اكس ولقى زيرو؟ من اخر واش بان لكم شي راسين تاع هاد البولينوم ولا شي سوليوشن تاع هاد ليكواسيون؟ هو شحال؟ هو 1. علاش 1؟ لان الا عوضت هنا بالان غتعطينا 1 موا 8 هي موان 7 وموان 7 بلس 7 راه هي 0. دونك لو 1 راه غاسين تاع هاد البولينوم
مزيان. دونك كيفاش غادي نفاكتوريزيها؟ دونك غندير اكس موان الراسين. شنو هو الراسين اللي لقيناه؟ هو 1. هنايا بحال كندير لا ديفيزيون كليديان، ولكن ملي تكون بولينوم دوغريديو كتكون مسربيه بلا ما نرسمو داكشي. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون في اكس وتعطيني اكس كاري هي اكس. ردوا عافاكم هنا، ديما كندير القاعده، ديما كندير موان الراسي اللي عندي اللي هو ان في هذه الحاله. بان لي داك راه راسين. مزيان. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان زان وتعطيني بلس 7 اللي هي موان 7. وما تنساوش هادشي راه درت ايكالا 0، دونك خصني ندير هنا ايكالا 0. مزيان. دونك نكمل على سي سومون سي. دونك البرودوي ايكالا 0. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان او موان واحد في هادو ايكالا 0. دونك اكس موان زا ايكالا 0 و اكس موان 7 ايكالا 0. دونك سي سومون سي هادي غتكون ايكالا 0 سي اكس ايكالا 1، وهادي غتكون ايكالا 0 سي اكس ايكالا 7. مزيان. نحاول في هاد البلاصه اللي بقات لي ندير طابلو سي. مزيان. اللي راسين قلناه هي 1 و 7. مزيان. اذا هذه قلنا بولينوم دوغريدو. كندير هنا ايور تاع لي راسين. شنو كندير لو سين تاع الكويفيسيون تاع اكس كاري اللي هو 1. دونك لو سين تاع 1 راه ستريكتومون بوزيتيف، وانا كندير الاكس المهم. دونك شنو هي الدومين دي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بسي؟ هي فين هادشي ستريكتومون بوزيتيف، فين داكشي ستريكتومون بوزيتيف. دونك دي دومين دي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بسي شنو هو ملي يكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف. فين بانت لكم بما البلوس؟ كون كانت عندي او ايكالا 0 غنشوف فين عندي البلوس وفين عندي الزيرو. هنا قالوا لي غير شوف فين عندك غير البلوس. دونك من الموال لانفيني حتى الان خارجه. علاش؟ لان في الان عندي زيرو، انا ما بغيتش زيرو، بغيت ستريكتومون، ما بغيتش او ايكال زيرو. انيون 7 خارجه حتى البلوس لانفيني. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بسي